Bonjour les filles، السلام عليكم، أزول عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة خياتي، ان شاء الله تكونوا en bonne santé. البنات، نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. اليوم حندير معاكم la courgette ب la farce نعمرها، d'accord حبوباتي، وندير لها la sauce ونطيبها في الكوشه، d'accord خياتي. نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام حبوباتي. دوك وين نوض خياتي؟ راهي 9:30. والله اليوم راني نقعد في الدار parce que ندير شغالاتي. غدوه عندي la coiffeuse parce que صبح لي le rendez-vous تاعي خياتي، صبح لي في الاخر demain 3. اليوم واش؟ اليوم الجمعه، السبت صبحني بالسبت. الحد ما يخدموش، وانا الحد والاثنين خياتي ما يخدموش، وانا نروح ب3 البلاد، donc شغل جا سوا سوا برك، donc نخليه يذوب بالعقل خياتي، فهمتوني. وهنا تاني نشعل ça، هنا تاني نشعل خياتي وندير الزبده تذوب وندير la viande hachée. حنطيبها في الكوشه انا يا خياتي، d'accord. حنديكم شويه الكوزينه، نديكم كوزينه، تقول هذيك ماشي كوزينه خياتي، فهمتوني. عندي الثوم خياتي، عندي بصله، والله شريتهم خفت يخسروه، والله الزيت غاليين خياتي، والله العظيم غير غاليين. على بالي ما ناكلهمش وحدي بزاف خياتي، قلت نخليهم يخسروا، ابا ندير لهم اليوم. واش بقى لي تاني؟ même les épices شفتوها كي جبتها هذيك خطره الله يبارك، قلت لكم هذه ما تخسرش، jamais تخسر 1 euro، بصح ما شاء الله. ونزيد حبه طوماطيش خياتي la sauce تاعي. Voilà، نديكم معايا aussi لهنا. وانا وجدت الفرماج هذا خياتي، وجدت الفرماج درتو في فريجيدير، راني وجدتو. Bon، عندي حبه جومبو نديرها في المريقه تاعي. Voilà، والاخر تاعي هاوك وين كي شريتو هاوك. Bon، نزيد شويه الزيت برك هكايا بلديه، ما نديرش بزاف. Voilà، تعطي لها برك le goût شويه، c'est bon. بقى لي هذا نكمل به la salade، نجيبو في البلاد ان شاء الله. راهم وجدوني déjà 10 لترات خياتي. انا ندير حبوباتي درك، واش ندير انا؟ انا حنقطع كاع هادوما ونرابيهم كيما العاده، وندير شويه la farce تاعي تاع اللحم، وندير la sauce تاعي، parce que انا ما نديرش بزاف la sauce باش حنطيبها في الكوشه خياتي، ونسقيها هكا ونطيبها في الكوشه، فهمتوني خياتي؟ ولا نديرها شويه في la cocotte ونغطي عليها ومن بعد نرجعها في الكوشه. ما فهمتش، لازم انا نشريها. على بالكم هذاك اللي نطيب فيه الطاجين هذاك تكسر لي، على بالكم خياتي تكسر لي، ومن بعد هذيك الغطا تاعها حمرا تكسرت، ومن بعد الاخرى مديت la cocotte هذيك الاخرى تاني طاحت لي تكسرت، بقيت غير هذه الكبيره هذيك بزاف، فهمتوني كيفاش؟ الكبيره هذيك بزاف حبوباتي. Voilà، انا هنا درت الهريسه، درت فلفل احمر، درت جومبو، ودرت الكركم، ودرت كزبر. هذا ما حبيت نحيت كاع الاخر فلفل كحليتو ولا قتلتني l'estomac تاعي خياتي. هذا ما كان. وانا الاخر تاعي تاني هاو كيدوب، هاو يدوب. Voilà، حنطيبو هنا ونزيد له شويه la farce تاع البصل والثوم d'accord خياتي. حنغطيه هكايا ونغطيهم هكا، لازم ندير لها غير بالعقل باش يدوب بين ما نخلص la farce تاعي الاخر تاعي، d'accord خياتي. دوك نجيبكم لهنا حبوباتي. واش قلت لكم؟ علاه جبت الفرماج هذا؟ واش دير به؟ انا جبت الفرماج هذا، عندي هادوما بقاو لي خياتي. انا قلت كي عاد عندي اللحم المفروم، d'accord، قلت عندي اللحم المفروم حنعمرهم بشوية لحم والفرماج ونطيبهم في الكوشة، d'accord خياتي. حنرجعهم في ريجيدير درك ومن بعد نجبدهم، بالك نديرهم ولا ما نديرهمش، درك نشوف. Bon donc obligé خياتي، انا ندير كيما العاده، d'accord، toujours كيما العاده. Voilà ال courgette تاعي ونخليها هنا. Voilà وانا ندير اللحم تاعي خياتي. ندير اللحم يطيب. Voilà هكذايا كي يطيب ومن بعد نزيدو شوية من la sauce هذه، ومن بعد راه يكمل خياتي. Voilà la sauce تاعي هاي تاني دارت. Obligé نوريلكم. Voilà voilà نطيبو، نزيد شوية هذيك la sauce، نخليها غير هكا بالعقل. هذيك الاخر كيما يقولوا البصل ومع الاخر خياتي حنغطيه يطيب. La sauce تاعي تاني هاي كيفاش جات. Voilà juste ندير لها شوية ماء سخون، لازم نقلي قبل هادوك الاخرين ماشي دروك. Voilà حبوباتي، شوف كيفاش يبان حبوباتي، معليش سمحوا لي كل خطره كيفاش يبان، فهمتوني؟ خطره يبان ما فهمتوش على بالكم، والله يا خوتي ما فهمتو. Voilà حبوباتي حندير هنايا كيما العادة بصله، حنرحي بصله. انا قلت لكم خياتي اليوم voilà درك انا اليوم نسد انا في شعري parce que زدت la teinte. والله يا خوتي تشوفوا واش la couleur تاعي اللي خرجت، والله غير تقولوا يعني ما شاء الله. لا بالك la coiffeuse ما ديرهاش. وعلاه انا شريت la couleur هذيك شابه، يقولوا غالية غالي غالية كيما يقول الاخر، شريتها 8 euros شابه كي خرج la couleur تاعي. ومن بعد انا درت له كي درت له شامبوان غسلتها كاع، درت لها مغرفه تاع شامبوان لا زوج هكا في شعري ازرق، ومن بعد خليته واحد قلت لكم واحد 4 minutes ولا 5 minutes والله ما شفيت، رحت دوشتو يا خوتي كيفاش لقيتو la couleur تشرق تشرق تبري تبري même temps عنده les gris gris la couleur gris. ومن بعد هو ماشي كي شغل صفر، شعري déjà من القدام ماشي صفر، يخرج لي شوية كي شغل عسلي عسلي. انا من بعد خطره هذه قلت درك هذه اللي شريتها تجي عليه خياتي. وعلاه parce que صفرة صفرة، ومن بعد نزيد لها تاني الاخر هذاك الازرق، على بالي تجي la couleur تهبل تهبل la couleur كاع نول واحد خياتي. درك راني دوشتو bien sûr، كاين درت له الزيت، درت له باش ما يحرقليش. ومن بعد خياتي ومن بعد ندير له الاخر voilà، وندير له الشامبوان الازرق هذاك واحد خطره هادي نخليه شوية ونعسو، لازم نعسو. ومن بعد خياتي ندوشو، ومن بعد غدوه نروح la coiffeuse، rendez-vous تاعي غدوه، جاني غدوه لك على 10. Voilà. وانا الفطور خياتي هذا هو اليوم، هذا ما كان اللي ندير، هذا ما كاين في داري. دوك ندير كي نحب ناكل ولا حبه بيضة، شوية فرماج، شوية نعقب يومين هادوما. شوية يا. حبوباتي هذا ما حبيتش ندير الماء بزاف parce que نح شوية اللحم، ندير زوج مغارف هكايا. d'accord حبوباتي، نح شوية اللحم هذا. donc ساهل ماهل اليوم، هذا ما كان حبوباتي، يعني c'est bon. معليش la sauce ثاني تجي هكايا. ونرجع ندير هادوما. انا قلت ما نطيبوش خياتي، la farce تاعو برك ونعمرو. والله ندمت كي طيبتو كاع، انا مولفه ندير هكا. اليوم راني جاني عبد الطياب. طلق الماء، نخليه حتى يشرب كاع هاد الماء، فهمتوني خياتي. دوك انا حندير توابل، ندير مغرفه هكايا فيه باش يجي بنين، voilà. والاخرى نديرها هنايا، normalement خلاص ما عندها واش نزيد لها، نديرها تتخلى. voilà حبوباتي، والله طلق الماء خياتي، يولي لي حمر خياتي، والله غير ولا حمر مع الثوم ومع الاخر هذاك. بصح انا نديرلوش فرماج خياتي. نديرلو فرماج، نديرلو حبه بيضة، نحركو. voilà هنا la sauce تاعي خياتي، voilà la courgette تاعي نديرها هكايا ب la sauce هدايا. voilà نديرلها شوية ما كي تنقله، هاوك voilà. voilà حبوباتي، واللحم تاعي نخليه parce que هو طلق الماء، parce que درتو في congélateur خياتي. واحد كي يجيب حاجة لازم يديرها جديدة، انا ما دارهاش جديدة. ولا نجمعو هنايا بالفرماج خياتي، نديرلو هنايا فرماج. حبوباتي ندير شوية صوص، هاوك ما درتش بزاف، هاي قلات obligé كيفاش نطيب هادوك الاخرين. حنخليه bien sûr يطيب سيدي، هذا نخليه. والاخر تاعي هاو طاب ثاني، هاوك voilà حبوباتي. وانا نديرو غير هنا، voilà نديرو هكايا هنايا. دوك نرجع لكم حبوباتي. المريقه تاعي كيفاش جات، نخليها طيب. طيب شوية الثوم والبصل، طوماطيش هذيك، الكرافس، معدنوس، ننسى خياتي. وهنا la farce تاعي هايك، وجاني كلش حمر. حبوباتي جاني كلش حمر، سمحولي. وانا حبيت نديرها فرماج هكايا. voilà، على بالي يذوب، راه سخون، ما جاش بزاف. مانيش عارفه الا نقدر ندير هادوك اللي قلت لكم نعمرهم ولا لا. لا المهم الا تعمرت هادوك معمرين courgettes هذاك معليش، درك نخليها هكايا. voilà voilà، ما حبيتش ندوبو في داخل الاخر، انا حبيت يحكم شوية هكا خير. voilà la farce تاعي خياتي، وانا نعقب la courgette. voilà حبوباتي، انا ما عنديش، انا جبت جوج المواس خياتي، ما عنديش الاخر اسمو. bon هامي حنقشرهم هكايا، نحلهم الاخرين هادوما. ما عنديش، كون ما عنديش الموس هذاك اللي يجي اللي يقطع، لازم كي نجي خطره هادي لازم نشريه خياتي، فهمتوني. هادو نخليهم برك هكايا. دوك انا نديرلو بالموس هكا ان شاء الله يا ربي، برك نديرلو بالموس هكا ان شاء الله يا ربي ما تخدعنيش برك. هذا هكا voilà، خليتهم طولو خياتي، ما لازمش يطولوا. انا هكا هذه هي طبيعتي والله يا خوتي، هذه هي طبيعتي. وندير المغرفه هكا يا خير. voilà ندير المغرفه، نعاون هكا شوية روحي بالمغرفه. voilà هما كبار déjà، d'accord حبوباتي، نخليهم شوية شوية هكا واش ناكلو، راهم ملاح. voilà ندير لهم غير هكا خياتي. voilà استغفر الله يا رب، لا اله الا الله محمد رسول الله. voilà لا خلطي مليحة، ما فيها زريعه، ما فيها. كاين يديرها على بالكم والله، كاين يخلطها كيكون اللحم بزاف ما تبانش، تقدري تخيطيها، قلت لها تخيطيها، تخلطيها في هذاك اللي درتيه مع الفرماج ومع زيدي طيب، يجي هايل تاني. voilà حبوباتي، على بالي تديهم لي، ما كانش بزاف la farce تاع الاخر، معليش. انا كنت ندير les boulettes ما كفانيش، على بالي شوية 4 كيلو ولا 4 كيلو، قلت لها 4 اورو والله. هذا يا خوتي، هذا وين شريت خطره هذه، عمري ما شريت عنده. ومن بعد ماشي كيما وفا ولا غير 4 اورو هذه نفرقهم على deux fois. هذا ما عطانيش كاع والله العظيم. كل واحد خياتي تلقاوه كيفاش يبيع، فهمتوني. هذا حبوباتي نديرهم هكايا باش نحاتهما. انا غسلتهم كاع خياتي، ما تقولوش زعما ما غسلتهمش، انا غسلتهم كاع عندي. voilà bien sûr نعمرهم من بعد حبوباتي، نعمرهم بعد ان شاء الله. على بالي ما يبقاش. voilà الفرماج تاع هذاك، شوف كيفاش جا يبارك. نزيدو شوية باش كي يطيب هو اللي يحكموه خياتي. عندي شوية فرماج اخر، بصح ماشي باش زعما ندير هذيك الاخرى، ما نظنش نديرها غير بالفرماج، هذا ما كان. باش يجي يحكم روحو déjà، مش حابة ندير له البيض خياتي. voilà، هذا درك شريتو الاخرين هادوك، ومن بعد خفت يخسر ليه درتو في congélateur. حبوباتي ماهيش normal، ماهيش normal هكايا. درتو شوية ملح خياتي، نسيت ما قلتلكمش، خليتو طيبتو بلا ملح. والله يا خوتي غير طيبتو بلا ملح، الزيت عنده طاب خياتي طيبتو انايا بلا خرى، بلا بالزبده الحرة. هذا الفرماج راهو يدير، ما طيبتو بالفرماج هذاك الحر. voilà نديرو في la sauce شوية برك ما يطولش. هذا هاي معمره خياتي، والله معمره. يقعد donc يقعد، نقدر ندير la farce هذيك وين وصلوني برك، وهذا ما كان. voilà الفرماج يجي هايل. voilà نعمر له الفرماج هذا باش يجي حجمه. parce que الفرماج كي يذوب مليح يحكم la farce. حبوباتي راهم معمرين، كاينه بركة. حبوباتي والله غير نقدر نعمر 3 4 من الاخرين هادوك، فهمت؟ 6 لازم نديرلو هكا خياتي، هكايا. voilà نديرلو هكا، معليش بيدي يسمحولي normal. فيه الزيت يجي هايل، juste نديرو في la sauce هذاك. voilà حبوباتي، وانا واش ندير لهم؟ ندير لهم هكايا باك تزيين. هذا ما كان d'accord حبوباتي. voilà من بعد نرجع لكم ان شاء الله يعجبوكم حبوباتي. voilà حنديرهم هكايا برك خياتي، هاو déjà طاب شوية ليدام حبوباتي، وانا نحطهم هكايا. voilà حبوباتي، هذا ما عندي كاين 3 برك حبوباتي، حيطيبوا بلا عقل bien sûr. من بعد انا ندير لهم خياتي هكايا باش يطيبوه، فهمتوني؟ انا ما طيبتهمش في la sauce d'accord، normalement نطيبهم في la sauce، انا حبيت نطيبهم في الكوشة هكايا. وانا نشعل الكوشة خياتي. voilà voilà حبوباتي، كي يطيبوه نرفد هذيك مريقه، نزيد شوية. كون عندي حمص خياتي، ما عنديش حمص لا غالب حبوباتي. جيت زعما باش نشري كيلو باش نديرو، باش انا قلت c'est bon معليش. voilà حبوباتي، مالا نخليكم بسلامه، كي يطيبوا ان شاء الله نرجع لكم la couleur حمراء خياتي، ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير مع la courgette تاعي. والمحتوى هذا هو، الى عجبكم ديرونا j'aime حبوباتي، ومن بعد نرجعوا لكم. شكرا حبوباتي.